الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى ال سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما تكون لك رضاء ولحقه أداء دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد مبارك وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات تقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات. ترفعنا بها عندك اعلى الدرجات، وتبلغنا بها اقصى الغايات، من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا ولي الحسنات، يا رفيع الدرجات. كفروا عني ذنوبي وعفوا لي عن سيئات عالم سر واخفى مستجيب الدعوات رب ارحمنا جميعا بجميع الصالحات لا اله الا الله الكبير المتعال لا اله الا الله الجليل الجبار لا اله الا الله الواحد القهار لا اله الا الله الكريم الستار لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحداً صمداً لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له لا, لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحداً رباً صمداً اللهم يا سامع الأسوات اللهم يا كافي المهمات اللهم يا دافع البليات آمين. اللهم يا حل المشكلات آمين. اللهم يا قاضي الحاجات آمين. آمين. اللهم يا مجيب الدعوات آمين. آمين. أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك آمين. اللهم يا لطيفا بخلقه آمين. اللهم يا عليما بخلقه آمين. اللهم يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا اللهم يا لطيف يا عليم يا خبير اللهم يا سامع الدعاء اللهم يا دائم البقاء اللهم يا واسع العطاء اللهم يا فارج الغم اللهم آمين. يا كاشف الغم آمين. اللهم مجيب دعوة الداعي المضطر يا رحمن الدنيا والآخرة آمين. ورحيمهما فارحمنا رحمة تغنينا بها عمن سواك آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم أمين. وعنت الوجوه للحي القيوم أمين. يا أحد السمد الذي لم يلد ولم يولد ولم أمين. يكن له كفوا أحد أمين. يا أحد السمد الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له وليا من الذل وكبره تكبيرا اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل <سؤال> إبراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم انك حميد مجيد. اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم انك حميد مجيد. اللهم سلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين. اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وعلينا معهم يا الله آمين. اللهم إنا نسألك يا الله آمين. يا رحمن يا رحيم يا أمان الخائفين يا جار المستاجرين يا عماد من لا عماد لا يا سند من لا سند لا يا ذخر من لا ذخر لا يا حرز الزعفاء يا كنز الفقراء يا عظيم الرجاء يا منقذ الخلق يا منجي الغرقى آمين. يا منعم يا مفضل يا جبار يا منير آمين. انت الذي سجد لك سواد الليل آمين. وضوء النهار وضياء الشمس ونور القمر وحفيق الشجر دبي الماء آمين. انت الله آمين. يا الله لا شريك لك آمين. أنت الله يا الله لا شريك لك آمين. أنت الله يا الله لا شريك لك آمين. أسألك أن تصلي على محمد عبدك ورسولك وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم فيها حرز الحماية آمين. لطف الوقاية عين العناية آمين. بركة الكفاية آمين. سر الولاية آمين. وافر العطايا آمين. وعلى آله وصحبه في كل أمر وغاية آمين. اللهم صل صلاة كاملة آمين. وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد تنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد الرؤوف الرحيم ذي الخلق العظيم وعلى آله وأصحابه وأزواجه في كل لحظة بعدد كل حادث وقديم جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو اهله الله لا اله الا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن اللذيذ الجبار المتكبر الخالق الباري المصور آمين فلك الاسماء الحسنى فادعوك بها يا رب العالمين فلك الاسم العظم آمين اسالك آمين يا رب العالمين باسم العظم اللهم يا حنان اللهم يا منان اللهم يا ديان اللهم يا رزاق اللهم يا وهاب اللهم يا غفار اللهم يا غافر اللهم يا غفور, اللهم يا, غفور اللهم يا ستار العيوب اللهم يا علام الغيوب اللهم يا كشاف الكروب اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين آمين. اللهم رب إني مغلوب فانتصر آمين. اللهم رب إني مغلوب فانتصر بهذه الأمة بحرمة سيد الأبرار آمين. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم ربنا اوزعنا ان نشكر نعمتك التي انعمت علي آمين. وعلى والدي وان نعمل صالحا ترضاه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين واصلح لنا ذريتنا انا تبنا اليك وانا من المسلمين اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا امين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا امين. وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم امين. سبحان الله رب العرش العظيم امين. سبحان الله رب العرش العظيم <تصح> سبحان الله رب العرش العظيم أسألك موجبات رحمتك وأزائم مغفرتك والغنيمة من, كل من كل والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تجعلنا ذنبا إلا غفرتا ولا غما إلا فرّجته، ولا كربا إلا نفستا ولا غرا إلا كشفتا ولا مريضا إلا شفيتا ولا ولدا إلا أصلحتا ولا ولدا إلا أصلحتا ولا ولدا إلا أصلحته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته. ولا دينا إلا أديت يا رب العالمين ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاحها إلا قضيتها فيسرتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا إله العالمين يا رب المشارق والمغارب يا رب المشارق والمغارب يا رب المشارق والمغارب اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك المن كله ولك الفضل كله ولك الفضل كله ولك الرحمة كله ولك العناية كله ولك العافية كله بيدك الخير اللهم يسر لنا امورنا مع الراحه لقلوبنا وابداننا آمين. والسلامه والعافيه في ديننا ودنيانا آمين. وكلنا صاحبا في سفرنا آمين. وحاميا ومعينا وانيسا لحضرنا آمين. وانيسا لحضرنا آمين. وانيسا لحضرنا, آمين. وأنيسا لحضرنا وخليفة في, وخليفة في أهلنا وخليفة في أهلنا وخليفة في أهلنا وأهل الإسلام وطمس على وجوه أعدائنا وأعداء الإسلام خاصة اليهود والنصارى والمشركين خاصة اليهود والنصارى والمشركين ببلدنا خاصة يا رب العالمين. واتمس على وجوه اعدائنا واعداء الاسلام وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضيء ولا المجيء الينا خاصة في فلسطين. خاصة في غزة خاصة في بستبان خاصة في كل مكان الذين يسكنون المسلمين يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم آمنا اللهم آمنا اللهم آمنا يا رب العالمين اللهم سلمنا يا رب العالمين اللہم سلمنا يا رب العالمین اللہم سلمنا يا رب العالمین اللہم سلمنا يا رب العالمین اللہم, اللہم رزقنا حج بیتیک الحرم اللہم رزقنا عمرت بیتیک الحرم اللہم رزقنا زیارت نبییک المحترم صل اللہ علیہ وسلم مرات بعد مرہ کر بعد کر رہ بمینک وفضلک وکرمک يا إله العالمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين اللهم يا دائم النعم اللهم يا دافع النقم اللهم يا فارج الغم اللهم يا كاشف الظلم اللهم يا عدل من حكم اللهم يا حسيب من ظلم اللهم يا ولي من ظلم اللهم يا أول بلا بداية ويا آخر بلا نهاية اللهم يا من له اسم بلا كنية فاجعل لنا في كل أمورنا خرجا ومخرجا فجعلنا من كل أمورنا خرجا ومخرجا فجعلنا من كل أمورنا خرجا ومخرجا آمين. اللهم يا أول الأولين اللهم يا آخر الآخرين اللهم يا ذا القوة المتين آمين. اللهم يا راحم المساكين، اللهم يا ارحم الراحمين، اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا ذا الجلال والاكرام، اللهم اصلح لنا شأننا كله يا رب العالمين ولا تكلنا الى انفسنا عين ولا تنزع منا صالح ما اتيتنا يا رب العالمين. آمين. اللهم يا رب العالمين. آمين. اللهم يا رب العالمين. اللهم, <applause> اللهم يا اكرم الاكرمين. <applause> اللهم يا اله العالمين. <applause> اللهم يا غفار الذنوب. اللهم يا غافر الذنوب. اللهم غفور انت <applause> الغفور. اللهم انت الغفور. <applause> اللہم انکا انتا العفو فاعفو عنا یا کریم یا رحیم یا الہ العالمین اللہم حبب بلینا وزینو فی اخلاقنا اللہم ارزقنا فهم النبیین وحفظ المرسلین وإلہام ملائکتک المقرمین اللہم آتی نفوسنا تقواها وزکیها انت خیر من زکاها انت ولیها مولاها یا رب العالمین اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام اللهم اصلح لنا اللهم اصلح أولادنا اللهم اصلح أهلينا اللهم اصلح أحبابنا اللهم اصلح أقربائنا اللهم اصلح أهل بيتنا وأهل بلدنا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء اللهم اغفر لنا اللهم اغفر أولادنا اللهم اغفر والدينا اللهم اغفر أساتذنا اللهم اغفر مشايخنا اللهم اغفر أحبابنا اللهم اغفر أقربائنا أزواجنا أغلى بيتنا أغلى بلدنا ولمن له حق علينا ولمن حسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللحياء منهم والاموات من لدن ادم عليه الصلاه والسلام الى يوم القيامه آمين. اللهم يسر لنا امورنا مع الراحه آمين. لقلوبنا وابداننا امين والسلامه والعافيه في ديننا ودنيانا امين ربنا اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك وارنا آمين. مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم آمين. اللهم انا نعوذ بك من الهم ونعوذ آمين. بك من العجز آمين. ونعوذ بك من الكسل آمين. ونعوذ بك من من الجبن ونعوذ آمين. بك من غلبة الدين وقهر الرجال آمين. آمين. اللهم انا نسالك العافيه اللهم انا نسالك العافيه اللهم انا نسالك العافيه والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك العفو والعافية اللهم إنا نسألك العفو والعافية اللهم إنا نسألك محمد صلى الله عليه وسلم خير اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك حبيبك عبدك مولانا محمد صلى الله عليه وسلم أمين. ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك حبيبك عبدك أمين. مولانا محمد صلى الله عليه وسلم امين وانت المستعان أمين. لا حول ولا قوه الا بالله الذي لذ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا أمين. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا أمين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، انت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين، انت مولانا فانصرنا على القوم الماكرين، انت مولانا فانصرنا على القوم الساحرين، انت مولانا فانصرنا على القوم الحاسدين. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا ضعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا ضعف عنا وامح الذي كان منا اللهم يا قوي يا متين اكف شر الظالمين اللهم يا قوي يا متين اكف شر المنافقين عمين. اللهم يا قوي يا متين اكف شر الحاسدين عمين. والساحرين عمين. والماكرين يا الله يا رحمن يا رحيم <applause>